ها هتقدر تتكلم؟ اهو زمايله دول اللي هيفوقوه وخلوه يتكلم على طول. لا لا كده كتير قوي في الاوضه. معلش ده الراجل ده في معاه ابوه. خمس دقايق وهفضي الاوضه. شكرا. بسرعه بس. تعال يا عم ربيع خليك بره عشان وانا مش واحد منكم ولا ايه؟ ماشي. اتكلم. لسه بيفوق. انا معاه في الاوضه. اللي حصل للراجل ده يرضي ربنا؟ انا غلطان كده نعرف نتكلم. كان لازم اركز وادب السكينه في قلبه عدل كده الكلام هيموت. خلاص يا عيد كلها يومين ويبقى زي الحصان. بلا حصان بلا حمار كانت هتقتله. انتوا عايزين مني ايه؟ كلك نظر. 10,000 جنيه كمان هنديهم فلوس يا عم ربيع؟ انا لولا ان انا واحده مش بتاعت اقسام كنت قلت بالظبط على اللي حصل. وساعتها كان المنايل اللي عندك ده هيخرج من المستشفى على الحبس على عد. وهتقول ايه بقى ان شاء الله؟ كنت مع رجاله لوحدي في المركب؟ ما تقدريش. الافتراء وحش يا جدعان. خليك محضر خير يا شنو. عايزين ايه؟ اللي حمدي يقول. ممكن تفضوا الأوضة؟ معلش أختي دقيقتين بس. ألو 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 يا عم ربيع. مركب انت عارف ان انا لساني طول كده. مش مرجله منك انك تشطر على واحده ست. هو عايز ايه يا عم ربيع؟ لا مفيش حاجه احنا بنتكلم وهنوصل لحل ان شاء الله. يا حمدي انت زباله. مش لازم يعني تبقى زباله قوي كده. يعني ايه دي؟ عايز رز السرحة الجاية؟ ايه؟ عايز رز المركب كله؟ هو طالب ايه يا عم ربيع؟ المركب بس هو هيرضى بربع رزق المركب. ربع؟ المركب ده رزق عيالي. انا اللي غلطان اني جبت كل مركب. قلت ايه يا ريسة؟ هنخش السجن احسن يا عيد. ودل على سلامتك. قادر تتكلم؟ افتح محضر. اي عم ربيع بيهوش مش هيتكلم صح؟ حمدي ما بيهوش. بس انا اللي عندي الحق. مش مهم الحق، المهم الشهود. لو جاب سيرتي جوه مش هتروح لعيالك وحلني بقى. هو انا طلعه على المركب ازاي؟ ايش ضمني انه ما يعملش الحركه دي تاني؟ انا احط عيني عليه من الصبح لبالليل. يا رئيسه بعد اللي حصل له مش هيهوبنا وحاجه خالص. لما اديله ربع رزق المركب انا يتفضل مع العيال ايه بس؟ هو ما رضاش بالربع. لازم نطاطي وقدامنا دقيقه او انت فاهمه بقى. اللي حصل ده حصل الساعة كام؟ 8 بالليل؟ اللي حصل لك ده حادثة ولا فعل فاعل؟ فعل. ممنوع الدخول يا أستاذ. ثانية واحدة بس. بشتنا هقول له حاجة في السريع. بعد المحضر بقول له اللي أنت عايزه. مين بقى الفاعل؟ مين الفاعل؟ ها؟ سكينة
ممكن تفرجالي حضر اكل. البحر عالي وقعت عليه. لو ليك حق ما تضيعوش. هاني بقول لك. أمان مبروك.